بعد رحلة علاج وغربة عن الخلان، لفتنا البشاير والفرح فك بيبان. هلا بأم فهد وعداد ما صبت الأمزان، يا بنت الذي بين العرب معتلي شانه. على عودة اللي شوفته تفرح الزعلان، دعيت الهجوس وفتل الشعر قفان. على أم فهد شاه لك الحمد يا رحمن، هو اللي بيده عافية العبد سبحان. بعد رحلة علاج وغربة عن الخلان، لفتنا البشاير والفرح فك بيبانه. هلا بأم فهد وعداد ما صبت الأمزان، يا بنت الذي بين العرب معتلي شانه. وشاهه قبل لا تنادي فلان ولا فلان، يجي من ظناه اللي على فعل جدان. فهد بالفعول يقول يمه ولدك حصان، انا لك ولا يا ويش انا حي علشان. عطى كليته لامه وجعل الكريم معان، وعود البخور تعرفه شب دخانه. هذا الليل يا وقف يسدك عن الاخوان، عسى تمضي سنينه وتكتب بميزانه. وعبد الرحمن ابو هشام طويل ايمان، هذا ابو فهد هو محزمه عوق عدوان. وراعى الجزايل والكرم قبلة الضيفان، هذا ابو فهد ريف لربعه وجيران. وعمام الرغيدي الفخر عزوة الشجعان، رياجيل من الصيت والفخر مليانه. ومن آل ضاعنا السطر لابت العجمان، تواريخ من العز والمجد رويانه. على عودة اللي شوفته تفرح الزعلان، دعيت الهجوس وفتل الشعر قفان. على أم فهد شاه لك الحمد يا رحمن، هو اللي بيده عافية العبد سبحان. بعد رحلة علاج وغربة عن الخلان، لفتنا البشاير والفرح فك بيبانه. هلا بأم فهد وعداد ما صبت الأمزان، يا بنت الذي بين العرب معتلي شانه. وشاهه قبل لا تنادي فلان ولا فلان، يجي من ظناه اللي على فعل جدان. فهد بالفعول يقول يمه ولدك حصان، انا لك ولا يا ويش انا حي علشان. عطى كليته لامه وجعل الكريم معان، وعود البخور تعرفه شب دخانه. هذا الليل يا وقف يسدك عن الاخوان، عسى تمضي سنينه وتكتب بميزانه. وعبد الرحمن ابو هشام طويل ايمان، هذا ابو فهد هو محزمه عوق عدوان. وراعى الجزايل والكرم قبلة الضيفان، هذا ابو فهد ريف لربعه وجيران. وعمام الرغيدي الفخر عزوة الشجعان، رياجيل من الصيت والفخر مليانه. ومن آل ضاعنا السطر لابت العجمان، تواريخ من العز والمجد رويانه.